ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي، أنا جودي من قناة جوديز إنجلش وورلد. How to draw a clown. Draw a clown. كيف نرسم البلياتشو؟ أولا نرسم دائرة كبيرة وبداخلها دائرتان صغيرتان لتكوين عين البلياتشو. Yup, just a little bit of pixie dust. We twinkle little stars, so we'll know where you are. نضيف شكل الفم الضاحك والأذنين على جانبي الوجه. الخطوة الثالثة، نضيف الشعر المستعار فوق رأسه بخطوط دائرية. الخطوة الرابعة، نضيف سواد العينين ولا ننسى اللمعان. راجعوا معي يا أصدقائي كيف رسمنا هذا الشكل الجميل. رسمناه بأربع خطوات. الخطوة الأولى الوجه والعينين والفم الأنف. الخطوة الثانية الفم والأذن. الخطوة الثالثة الشعر المستعار. الخطوة الرابعة نقطة العين. رددوا معي يا أصدقائي اسم المهرج. كلاون، CLOWN. كلاون مهرج، CLOWN. كلاون مهرج، CLOWN. هيا نلون هذا المهرج الجميل. أول لون معانا الريد. The nose is red. النوز. يلا نكمل بقية الشعر. بنفسجي purple يعني بنفسجي. لو عايزين تراجعوا الألوان هسيب لكم الفيديو هنا. يلا نكمل الفيديو. خلصنا اليلو، يلا بينا على البلو. What do you agree? Clown, clown, مهرج نتعلم واحنا بنلعب. Clown, clown, مهرج نتعلم واحنا بنلعب. ايه رأيكم يا أصدقائي في شكل الكلاون؟ يلا نقرأ كلمته.
C-L-O-W-N. C-L-O-W-N. Clown. C-L-O-W-N. Clown. C-L-O-W-N. Clown. C-L-O-W-N. بيكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، تعرفوا ترسموا زي كلاون بشكل بسيط وتلونوه. شكرا لكم على المشاهدة، حبكم كثيرا. جو باي باي باي.